وبالليل الناس على ما كيعاودوا الناس، قال لك جا الواد هايج من النواحي ديال إكمير وسمو والنواحي ديال اوكجكال، وصل الواد حامل نيت بالزايد بالزايد نيت. ملي كنا بالليل كنسمعوا بالوفيات بالليل. ولكن الناس واش هما كانوا ساكنين في الواد ولا؟ لا، بالعكس، كاين اول مرة تكون هذه الحمله، اول مرة تكون هذه الحملة قياسيه، ما عمرها كانت على التاريخ، ما عمرها كانت هذه الحملة اللي كانت. والناس دابا كاين كيقولوا الوفيات. حنا انا من والدراري اللي معايا لقينا شحال من واحد، لقيناهم هنا في سميتو، والوقاية المدنية كيديوهم والناس ديال الاعوان السلطه، وكنتسناو حتى كنمشيو كنقلبوا عليهم حتى كنلقاو واحد المراة، واحد الدري وهكذا. وهنا الناس على ما اظن قالوا لك باقي ما لقاو، باقي ما وصلوش للدوار باش زعما يجمعوا زعما يعرفوا شحال من الوفيات كاينين وشحال ديال الناس اللي كاينين في الدوار. والناس ديال الساكنة ديال سمو قلنا ولا من هذا سميتو لا يعرفوا اكثر من زعما على. وبالنسبة زعما بالنسبة لهنا كاين وفيات، كاينه خسائر مادية وكاينه بشرية وكاينه على حسب كتشوف المنطقة كي دايره. راه خصك تطلع للفوق وتشوف كيفاش دايره، كيفاش كانت المنطقة شحال هذه. ودي اش نقول لك، هذه من عند الله، ما نقولش ديال المسؤولين، ما نقولش ديال هذه، ديال الله. هادشي جا من عند الله، اللي جات من عند الله مرحبا بها. نتمنى من السلطات يديروا اكثر من المجهودات ديالهم باش يمشيو لعند داك الناس اللي كاينين تما مساكن. راه صراحة لا اله الا الله، راه بقاو فينا حتى لواحد الدرجة اللي ما نقدوش مازال نصبروا ليها صراحه. راه انت الا شتي داك الناس وكتشوف داك الدراري الصغار مازالين عندهم مستقبل، مازال عندهم مساكن، ولا اله الا الله وصافي. 5 د العشية بدات الشتاء، ما كايناش هنا في هذا البلاد هذا، ما كايناش في هذه المنطقه، كاينه من ايت وفقه الفوق. انا البارح كنت حاضر في ايت وفقه، لو كان طاحت داك الشتاء اللي طاحت في ايت وفقه هنايا ما غيبقى حتى ضرر هنا. دابا الضرر هي الواد. كاينين دابا جوج دواوير هما اللي مضرين عزمه اكبر، عندك ازمير او كوزا. انا مشيت بهم وبيد على رجليا وشفت ديك الحالة ديال داك الناس، وكان ارواح ما كاين، ارواح مشاو تقريبا. او كوزا راه وصلوا 17 واحد، باقي ما لقاو حتى واحد. إكمير مشاو فيه جوج الناس ولاد إكمير وواحد طاشرون، واحد طاشرون لقاوه وواحد فيهم لقاو ولد إكمير، واحد خو داك بوقاس ما باقي ما لقاوش لا هو لا الطوموبيل ديالو. هادو اللي مشاو واش هما في وسط الواد ولا كيفاش؟ لا، ماشي في وسط الواد، بغاو غير يسلتو داهم، ما كيبغى يهز غير طوموبيلتو ودا. لا سد على طوموبيلو في الكراج، بغى يمشي للدار. داك الشيء 5 دقائق من اوكوزا، تصور 5 دقائق من اوكوزا لكمير اللي داير الواد، 5 دقائق، كاينه 9 كيلومتر داير فيها 5 دقائق، ما عندك فين تمنع. وكاينين الدور في كمير دابا راه ما كاينينش الاثار ديالهم، ما كاينينش. تحيدوا الديور، تحيدوا الديور وتحيدوا كلشي، بحال ما كاينش الاثار ديالهم. هادشي وقع بالليل، امتى جاو الناس والسلطة وهذا حتى الصباح؟ باش ما كاين السلطة لا والو في كمير، باش يهضر عليك شي واحد يقول لك راه جات شي السلطة اللي كمير ولا جات اللي اوكوزا، ما كايناش. الوحيد بعد المذنب اللي هبط لي كمير الوحيد هو انا بالموتور، هبطت من ايت وفقه البارح، هبطت لي كمير اليوم الصباح. جيت مع داك الناس ديال اكمير كيعيطوا في التليفون، ما كاين لا réseau، ما كاين لا ضو لا والو. عيط لي واحد خينا داك بوقاس محمد، قال الله يجزيك بخير عطيني غير الخبر ديال خويا حيت فيهم خوك والعائلة كي دايرين تما. جيت شفت داك الحالة ديالهم تما، طلعت لعندو، جاو شي الناس جابوا لهم بعدا شي ماء وشي خبز. ملي جيت لقيت les gendarmes في سميتو في ال branchement ديال بين تحولت بين تفراوت بين تيزنيت والعماله ديال طاطا، ولكن ما عندهمش فين يديروا. واحد القنطرة تحت تما تهرست، ما كاينش فين يديروا. هنا جاو قبيلة العامل وجاو سميتو ضربوا واحد كيلومتر هنا، لقاو داك الشيء، راه مشاو يدوروا من الفوق عاوتاني. المهم واحد الحالة راه وجدنا ديال عباد الله املاك ديالهم ما مشاو، لا في تامسولت ولا في تيمولا ولا في غير ولا في كمير ولا في اوكوزا.